بابا انت بتقربوا لفريد الأطرش شي؟ لا. بابا شو بدك طرشان؟ ليه؟ جاهز؟ جاهز، لشو؟ جاهز؟ جاهز. يلا. يلا، لشو؟ يوم كامل بالالعاب، بدك تلعب يوم كامل اليوم. اوه كله نط وهبد وجنان. يلا هبد وجنان؟ عجل البوس باجرك والحقني يلا. يلا. جوجي جوجي تعال لك شوي. بعرف انه انت كنت عضو اساسي بالمقلب اللي سويتوه فيني انت وماما المرة الماضية، بعرف هالشيء okay؟ ايه. بس هلا بدي منك تساعدني، يعني كمان انا حقي كمان انتقم، صح ولا لا؟ عود لشوف. صح. صح ولا لا؟ ايه. حقي انتقم. ايه. هلا الفكرة هسه في فكرة براسي، تمام؟ بس بدي منكم انتم تكتبوا لي بال comments شو في افكار ممكن اعملها بتالين. okay. شو في افكار مقالب هيك جنان، خليها تحكي مع حالها هيك، تتلفت حوالين حالها ما تعرف حالها وين. تخليها تشوف ال comments بالحال. وانت بدك تساعدني. تمام. احسن ما عليك ها، لانه اللي عملته فيني ما قليل، يعني يا جماعة مقلب والله العظيم خرافي، عملوا فيني مقلب ان شاء الله ما بتصير بحدا. هو بس على اساس مقلب انه انكسرت السيارة، بس ما صار شيء. واجت الشرطة. اللي ما شافه يروح يشوف الفيديو الماضي لانه تنذكر ما تنعاد. okay يلا. مجنون مجنون والله مجنون. سمعتك عم تحكي شيء بخصوص المقلب امبارح. لا لا انا عم اقول له لجوجي انه يا بابا هيك بيعملوا فيه لبابا، هيك بيساعدوا ماما على بابا، ما بقى تعيدها يا بابا. ها هيك قلت له. ايه بس هيك. okay بس صدقتك. لا ما قال لي شيء ابدا. معقولة يقول لي شيء؟ انا قلت لك شيء؟ لا عم بقول ما مستحيل يقول لي شيء. okay بالفيديو بس نمنتج بنشوف. يلا hi الكل. يا جماعة اليوم ما في مقالب. يا جماعة اليوم بدي اخنقها لتالين، بدي انتقم منها لتالين. خلص خلص امبارح فات اللي فات مات. لا ما مات ولا بحياته بيموت، لساته عايش. ايه يعني لساته عايش عن جاي. okay اللي ما شاف الفيديو الماضي بس يخلص هذا الفيديو يروح يشوفه، كان مقلب فظيع. ايه. بس الحمد لله بحطه منكم وانا نمت بالبيت وكله تمام يعني. okay اليوم رايحين نقضي يوم كامل بالالعاب، نجن ننط. لنا زمان ما عملنا هيك شيء، تمام؟ هلا انا ما الي زمان، بس اهلي لهم زمان. okay يا جماعة قبل ما نبلش الفيديو اذا انتم جداد على القناة ما تنسوا like share و subscribe. يلا خلونا نروح، يلا نبلش. يلا. شوي دورك ها. انا لا قوي شوشي يكون قوي. ايه والله صعبة، حاسة هلا بدها تطيروا عن جد. بتقوى هي بعد شوي يعني. ماما بتقوى؟ شو هاد؟ هي بلشنا. لا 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 يلا يلا. ضربت ايدي. جوجي جاهز للمرة الثانية؟ هيك بلشنا الألعاب اليوم، كيف رح نكفي ما بعرف، الله يستر. ماسك. ليكو حاطين له حبلتين صغار ليمسكهم بس. الله يوفقك. شو هاد؟ حابة تجربيها؟ لا لؤي انت جربها، انت رح تجربها. شوي. هي اكيد رح توقعوها يعني، عرفتوها بيصير. ايه ايه. على فكرة هون في مليان عالم بيعرفونا، ولؤي قاعد عم يلعب بيها. انا قاعد على البقرة. على التور، على التور. تور هذا لؤي. حطوها اول شيء. ستايل. هيدي مش لسه. يا الله حزرك شو؟ شبك؟ هي مش. جا جا طالع جا. انا برايي الاشياء اللي على الارض، اما على بالسقف يعني شوي بلاها ما على الارض. ما عرف يلاقي لي غير هاليوم. ليكو رح يطلع لهون ويزت حاله. انا قلت لهم بطلع يعني، بس طلع ما بيشيلني. قال انا قلت لهم ما بطلع لو بيشيلني. يلا ein zwei drei. Bye bye. لا زيادة عن اللزوم عالية. مع الكاميرا ايه خايف. جاهزين؟ زتينا حالنا. الحمد لله على سلامتك، الله يسلمكم. نطلع لهون. اوه عمهلك عمهلك، شبك شو صار؟ واحد شو شو هاد؟ ليش هيك عالي؟ يلا شو شو يلا 1 2 3. انا رح انزل هالنزله كلها يا جماعة، كل هي انا وحده. هي طالين فوق. يلا لون. الشارع عم بيت بصراحة. أول سباق ضد بابا، هي بتفوت لازم توصل للأخير. سباق ضد بابا. يلا 1 2 3 فوتوا. طول بالك. 1 2 3. لسه طول بالك، لسه ما ما تغشوا. هاي أنا اللي تعبت. 1 2 3. ممنوع ممنوع. يا شو غشاش حبيبي، ما تزعل. تقبرني، تعال أنا. رجع تعال هون. يا شو غشاش لؤي. يلا وقفوا هيك. انت 1 2 3. غش غش. سحبتني سحبتني. على فكرة معي هالاثنين ما بينلعب معهم ابدا، غشاشين سريعين وما بيهمهم انا وين يعني وشو عم بعمل، عرفتوا؟ شباب رواق يا شباب رواق. 5 في ولا تطير. يلا تعال. انا ايه؟ بيطيروا الاولاد؟ غالي بيطيروا. اي انا انطرت، مو الاولاد اللي طاروا. وش الوحش؟ انا اكثر شيء بعمله بحكي معكم. لؤي لؤي رح طير. انا عم خاف على الاولاد، انا عم ميلها كثير. عم بخاف على الاولاد مو على حاله ابدا. هن عم يزحطوا علي. يلا شوشي. الاولاد عم يتشقلبوا. هذا اللي بيصير. ليش انت خطير على البشرية؟ يلا برا برا. ليكو رفيقنا هذا لؤي اللي استنجدنا فيه بحادث السيارة. فاق ليكو فاق. سوتها فيك، سوتها فيك، مجنونة راحت عليك. الحمد لله نفدنا برجلنا. يلا مشي. عصر حالي طلع. ليكو اجاكي بدي لحقه. صحبتها كمان. شو لقطك؟ لقطك. انقذني. شو فيك؟ شو فيك؟ اكسري له اياها. ها ها لا لا ما بصير اثنين، ما بصير اثنين ستيلا. ليك ليك المجنونة، المجنونة بتكسر اجرها، ليك شعرها شو عم بصير فيه. ايوه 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 هي جوجو هون انا. دخيلك وقع وقعة ما صورت لكم اياها، فظيعة. لا عملها صعبة. ان شاء الله نطلع بدون خسائر اليوم من هاللعبة. شفتي صرت بعلية؟ رح يصير جسمي بعلية. ليكو ولو على لؤي بدي ينتقم من تالي. اكلتيها. شو عملت فيك؟ يو عبالك ظهري هرب من ice tea كمان. مو مي. ليكي ليكي يا جماعة صار بدها حمام تالي، كله نمل هلا رح يصير. والله ايه. ما انا بفرجيك. ماشي. راح خلص اختفى. بعد هلا وين بيكونوا ما بنشي. يلا الحمد لله بوردت شوي يعني. يا ايه كثير حلوة. شو عم بيعمل لؤي؟ ناوي يأذي حاله اليوم عن جد. يلا wow 1 2 3. يا جانين. على فكرة منيح كب علي هي ال ice tea لأنه بوردت شوي قد ما شوبة. wow طالعين على آخر لعبة لأنه حاسة عم يلا عجلي عجلي عجلي. رياضة. هون هون هون. وين وين؟ هون. جوجي جوجي 1 2 3. أنا كنت أسرع واحد. بعرف أخف واحد لأن. يلا bye. بس عم يتخانقوا ولا بس يخلصوا الخناقة برجع بصور لكم. لا ما عم نتخانق. لا عم تتخانقوا. لا لا صحتين وهنا. bye bye. مو معقول صرت خاف منه. لا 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 لا. حياتي ميرسي، طرشتيني لإلي، طرشتيني إلي، جبتيني لإلي، وفي عالم وراكي اجاهم كمان. اجت على العالم. يو ستايلة. sorry عالم؟ sorry. خلص يا معقول الدارة كلها مي. خليني فاضي. فاضي okay. صرت خاف منه. فضل محل وسكروا وشالوا الطاولات. ليكو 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 ليكو، ها ها ها، وحطوا الطاولة ونحن اسا هون. نحن اسا ناطرين جوجي يجي، عرفتوا كيف؟ ليكو ليكو القطة شوي. يلا ليكو لحاله بكل هون.